السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدت لكم من جديد في تتمة الدرس ديال modal verbs. كما سبق لي قلت لكم أن modal verbs هما الأفعال الناقصة الممنوعة من الصرف في اللغة الإنجليزية. وهنايا كما كتلاحظوا راني عطيتكم لائحة ديال جميع الافعال الناقصه في اللغه الانجليزيه اللي كنستعملوها، منها اللي كنستعملوها بشكل يومي ومنها اللي كان يعني نادرا ما كيتم الاستعمال ديالها في اللغه الانجليزيه. can, could, may, might, should, had better, ought to, must, have to، والباس ديالها هو had to، will، would and shall. بالنسبة للمودال فيربس الأكثر استعمالا في اللغة الإنجليزية هما can، could، may، might، should. عندنا should كان يعني ممكن نعوضوها بهاد better ولا ought to. هادي وهادي راه عندهم نفس الاستعمال، نفس الاستعمال كنستعملوهم للنصيحة، وعندهم استعمالات أخرى. عندنا may and might، عندهم حتى هما نفس الاستعمال، غير وحدة كتكون قوية على الأخرى اللي هي may. وعندنا can and could حتى هما نفس الشيء. هذه بحالها عندها استعمال بحال could. بالنسبة لماست هي كتستعمل بكثرة، وفي الباس إلا بغينا نستعملو must كنديرو في بلاصتها have to، وكنصرفو the verb in the simple past had to. وعندنا أيضا will would كيتستعملو حتى هما. إذن بالنسبة للمودال verbs أو لا الأفعال الناقصة، فهي كتكون دائما متبوعة بمصدر أو بأصل الفعل. are always followed by infinitive without to. دائما كما قلت لكم تكون هذه الأفعال متبوعة بمصدر الفعل. نقولوا infinitive without to أو لا bare infinitive ولا the base form of the verb. هادو عندهم نفس المعنى. كما كتلاحظوا هنايا عندي the verb to see، هنايا infinitive with to. إلا بغينا نهضروا على the infinitive without to أو the bare infinitive كنحيدو هاد to هادي وكنستعملو the verb to see، المصدر ديال الفعل see اللي هو نظر أو رأى. example: you should see a dentist if you have toothache. يجب عليك أن تذهب أو تزور طبيب الأسنان إذا كنت تشعر بألم في أسنانك أو ألم في ضرسك، في سنك أو ضرسك، حيث هنا عندنا توت، وبالنسبة للأضراس أو الأسنان تيت، الجمع ديال توت. هنا يجب عليك أشنو استعملنا؟ should، the modal verb should اللي كيدل على النصيحة. هنايا كنعطي النصيحة. إلا بغيت نشدد هاد النصيحة، بغيت يعني نزيد نقويها، غادي نستعمل had better. راه عندها نفس الاستعمال ولكن وحدة كتكون قوية أو لا مشددة على الأخرى. أو لا ممكن نستعمل ought to. نقول you had better to see a dentist. You ought to see a dentist. and had better عفوا ما فيهاش to. you had better see a dentist. بالنسبة للمودال verbs أيضا never take s at the end in the present. عمر modal verbs ما كنزيدو لهم s ملي كنستعملوهم في simple present نهائيا وابدا. ما عمرنا ما كنزيدو لهم اس ملي كيتستعملوا في simple present. مثلا عندي هنايا it may rain tonight. it may rain tonight.
tonight يعني كتدل على simple present. today, tonight هادو كيدلوا على simple present أو لا now أو لا at the moment. هادو هما indicators ديال simple present. عندي هنايا may rain. علاش كتدل هاد الجمله هادي أو لا ما هي الحاله العامه ديال هاد الجمله؟ هي la possibility أو la possibility in English أو لا probability. It's possible to rain tonight. It's probable to rain tonight. أو لا نقدروا نقولوا perhaps it rains tonight. It's possible to rain tonight. هنا باش غادي نعبروا على يعني على هاد possibility استعملنا may، احتمال، إمكانية. وكما كتلاحظوا هنايا عندي it. نورمالمون ملي كتكون عندنا it وكيجي موراها verb في simple present اشنو كنديروا؟ كنضيفوا لهاد الفيرب اللي كيجي هنايا كنضيفوا ليه اس. ولكن مادام اننا استعملنا مودل فيرب اللي قلنا انه it never takes اس، عمر مودل فيرب ما كيهز اس. داكشي علاش كتبنا هنايا it may rain وما يمكنش نقولوا it mays rain عفوا. دابا غادي نمشيو لملاحظه اخرى أو لقاعدة أخرى. modal verbs never take ed in the past. ما عمر modal verbs كيما بغاو يكون النوع ديالهم يعني في هاد لا ليست ما عمرهم ما كنزيدوا لهم ed الا استعملناهم في الباست. بالرغم اننا راه ما كنستعملوش هاد المودال فيربس كاملين في الباست. اللي كنستعملوا في الباست فقط هما would, might, could and had to. هادو هما اللي كنستعملوا في الباست. ومن بعد غادي تعرفوا الطريقه و شنو هي الحاله العامه اللي كنستعملوهم فيها. example: we can swim in the ocean now. we can swim in the ocean now. هاد الجمله هذه عندي in simple present. علاش هي in simple present؟ حيت عندي now حاليا يمكننا أو نستطيع أن نسبح في المحيط. إلا بغينا نردو هاد الجملة هذه لسيمبل باست ما غاديش نهز هاد كان وغادي نزيد لها ودي، هذه ما يمكنش. إلا استعملنا مثلا ماي ما غاديش نزيد لها ودي، استعملنا شود ما غاديش نزيد لها ودي، استعملنا وود ما نزيدش لها ودي. اشنو خاصني ندير؟ كنشوف شنو هو مودل فيرب اللي يمكن ليا نستعملو في الباست وعنده نفس الاستعمال ديال كان. اش من مودل فيرب باش غادي نعوض هنا كان. اذا لاحظوا معايا some years ago we could swim just in the pool. هنايا عندي بعض السنوات من قبل كنا نستطيع أن نسبح فقط في المسبح. كنا كنقدروا نعوموا فقط في المسبح، ما كناش كنقدروا نعوموا في المحيط. إذا عوضت هنايا كان بكود باش غادي يعطيني نفس المعنى وغادي يعني تكون عندي الإمكانية باش نستعمل هذا المرادف ديال كان في الباست. دابا غادي نمروا يعني القاعده الاخرى. القاعده المواليه modal verbs are the same for all personal pronouns. personal pronouns هما ضمائر الشخصيه اللي هما في اللغه الانجليزيه I أنا you أنت أو أنتي هي هو she هي it الغائب الجماد أو الحيوان المفرد we نحن you
أنتم أو أنتن، they هم أو هن. ودائما personal pronouns في الجملة كيجيو على الدور ديالهم هو subject، كيكونوا هما الفاعل ديال الجملة أو لا لو سوجي ديال الجملة. فبالنسبة للاستعمال ديال modal verbs كما كانوا ملي كيجيو مورا subject pronoun فما كيتبدلوش نهائيا. نقدر نقول I may، you may، he may، she may، it may، we may، you and they may، يعني ما كيتبدلش نهائيا. وكما سبق لي وقلت لكم في القاعده الفارطه اننا مثلا الا استعملناهم مع شي ولا هي في simple present ما كنضيفوش ليهم اس. example: my friend is strange. صديقي أو صديقتي يبدو غريب الأطوار. he or she هو أو هي will sit silent for hours. يعني تيجلس أو لا تيدوز بزاف ديال الساعات وهو ساكت أو لا وهي ساكتة. will sit هنايا كتعبر لنا على habit، l'habitude أو لا العادة ديالو أنه أو العادة ديالها أنها كتسكت لساعات متعددة. إلى بغينا نهضروا على الجمع بنفس الجملة: my friends are strange. الله أكبر. They will sit silent for hours. هنايا عندي دائما العادة، يعني كعادتهم أو معتادون أن يبقوا لساعات طويلة صامتين مثلا. They can sit silent for hours. They can sit silent for hours. يمكنهم أو لا من المحتمل أن يبقوا صامتين لساعات متعددة. كما كتلاحظوا هنايا اللي كيهمنا حنا هنايا، كما كتلاحظوا أن هنايا عندي الجمع my friends اللي كنعوضها بthey، وإلا استعملت هنايا can أو لا will راه ما كيتبدلش. كما شفتوا هنايا she will ودرتها مع الجمع بقات هي. إلا درت هنا مثلا can غادي تبقى في الجمع كما هي وغادي تطبق على جميع personal pronouns. دابا غادي نمشيو للقاعده المواليه: modal verbs take always direct, negative and question form. take always direct, negative and question form. ملي كيكون عندنا لا نيغاسيون اللي هو النفي باللغه العربيه، ملي كنستعملوا الجمله فيها النفي كنستعملوا فيها modal verb plus not. بحال هذه مثلا عندنا mustn't هي must not والتقصير ديالها هو mustn't. have stolen your wallet. she was out. he mustn't have stolen your wallet يعني أنا متأكد. I'm certain هنايا الدور ديال الجملة ولا الحالة العامة ديالها هي certainty، هي التأكيد. أنا متأكد أنه لم يسرق محفظة نقودك لأنه كان خارجا. he was out كان خارجا أو كان في الخارج. بالنسبة يعني الاستعمال الآخر ديال modal verbs وبنفس النطاق ديال negative form أو la question. هنا عندي negative form نقدر ندير هنا مثلا might not, should not, had not, better, ought not to. يعني نقدر نستعمل جميع modal verbs في النيغاسيون بنفس الطريقه، ولكن بطبيعه الحال راه كيتبدل المعنى
ديال الجمله. هنايا عندي shall we go shopping اولا can we go shopping. عندهم هنايا نفس المعنى اللي هو suggestion، هو الاقتراح. هنا استعملنا shall واستعملنا can باش نقترحوا نمشيو نتقداو. التسوق هي shopping. اذا كنتمنى انكم تكونوا ان شاء الله فهمتوا مزيان معايا هذا الدرس هذا. التتمه ديالو في فيديو مقبل ان شاء الله باش ما نطولش عليكم بزاف في الفيديو، حيت كما تنقولوا خير الكلام ما قل ودل. الا كثرت عليكم بزاف غادي تخلبطوا، من الاحسن نخليو الفيديو مقبل ان شاء الله. وما تنساوش بطبيعه الحال تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جميع التنبيهات ديال الدروس اللي كنحط لكم. الله يوفق الجميع.